أزو في الأول قريبا أنا باش ندخل مع نوتر فيديو على فيديو نظام ديك التاقي هاد المسلايف فيون ومشجرنا غنغمس اسمي سعيد مقبل. سعيد مقبل الساقي نورمالمون 23 سنة قمي قموت قمي تنغان الجزائر ألجي. إلا ذا نغمس الوقتنين le quotidien le matin, le journal le matin, je pense qu'il a même fait le direct de publication. Donc c'est le 3 décembre 2017, donc normalement on fait 20 سنة قمي قموت. Donc الساقي دنمكثي سعيد مقبل خاطر كي الوقتني شحال ساعة تقريبا 14 ساعة عن 12 سنة. دونك شوف بلي إلا غير لي جورناليست مزورة يبدان تنور يرفرفن. دونك شوف هكاكي خيال لو كونتكست. دونك شوف دارني وقبل أثنغن مثل غناكني شوف القميتة ويدا جورنال إلا لغاية 4 باج نورمالمون لو بيجينينس يسميس مسمار جحا باسكو يخدم من كرونيك كني يهضر في لاكتواليتي بوليتيك ايتترا. سي سا دايري. دونك نمسلي شويه في سعيد مقبل في المغاوله. سعيد مقبل يلول سكوس 1940 مع 1940 في مدينة الفقايث. ومن بعد c'est-à-dire le gust famille normal c'était pas une famille d'intellectuels. كيف Vassili يخدم ذبحري non c'est un marin, c'était un marin. ميكس 10 سنين العمري يكشم ليكول ميليتير المليانة ليكول ميليتير المليانة ça veut dire 1940 ومن بعد يروح ليكول دي كادينين القليعة مسنوث مليح ليكول دي كادي ستادير بارامون الأول يختار ان كارير ميليتير ماشي ميليتير مي يخدم لي زيكول ميليتير سي سا دابري لا سورس ويكيبيديا باسكو ويكيبيديا تحوس في لي زانفورماسيون هكي. بار لا سويت يروح اكسون بروفونس للسود لفرنسا فرنسا يكمل لينا القرايه ينس. و 63 الوقت اللي تموت الجزائر مثل الجزائر تيموننتيس يغادر ثمورث يبدا يخدم. وقبل هاد يغادر ثمورث وقيلا قلت الباكنينس لينا فرنسا نورمالمون سي سا ماغلفور سورفتي. en même temps qu'il يخدم un concours d'entrée à l'école militaire Saint-Cyr مسنوث مليح راني في فرنسا l'école Saint-Cyr مي تقول الجزائر تيمون بنينس يغادر ثمورث يخدم بحريش الانرجي. بعد ناك دينا راني كاين تند بلاد عبد السلام سيد احمد الغزالي سمحتي لا بيريود ديال لي نيغوسياسيون في البترول لي زاني 60. ومن بعد يقصد الجورناليزم 1964 يخدم الجي ريبوبليكان وليدي سنن ضغميس لاغوش الوقت من فرنسا. إلا زيكس يخدم ميم زيكس ألبير كاميو يخدم زيكس بزاف لي بيرسوناليتي دو موند ديال الجورناليزم لي زانتيليكتويل يخدم الجي ريبوبليكان. إلا أونري أليغ دارني بالك يبوس الدنوية والفلاس. أونري أليغ سي اون بيرسوناليتي دارني لقد تنسين دارني. دايور أونري أليغ وقيلا يقعاونن يقمود نافو داكاكي يساعد مقبل الجي ريبوبليكان
شو كا اوري على كيما نسيت ديريكتور دو بوبليكاسيون ضرومي ها enfin ضرومي الجزائري اوري على باسكو يخدم بزاف الوقت من لا ريفولوسيون دونك يمرني وقيلا الا تانيميد سعيد مقبل يمرني اللي يطف ان كرونيك سيتي اون كرونيك ساتيريك ماشي كرونيك دي تقصير هكا كينا ستادير الا زيك قصر الا زيك اليومور ولا جوج المعنى هذا كي الستيل نيس نتان اسميس الغول جو بونس الغول يقال بار لا سويت مسمار رجعها الجي ريبوبليكان 89 1989 من دين ليسباس اوديو فيزيوال خاطر قبل 89 قبل لا ريفولتين اكتوبر 88 لا كان يونو جورنال واقيلا المجاهد هذا شو بعد ميلدي لي بارتي بوليتيك اي تو يغال الجي ريبوبليكان خاطر الجي ريبوبليكان واقيلا 65 ابري الكود ديتانين بومدين يحفسيت donc en 89 il y aura deux journaux ده شو دامي دنندقي اوكي هوب ومن بعد يغال يكريد نتان وحدس يكريد جورنال الماتان ماشي وحدس نتان ديب دوكاليس يسنو الفاد يسلو لد جورنال الماتان en 91 واقيلا دونك دينا الى تنميد لا ريبريك ني مسمار رجعها فوالا مسمار رجعها سي صا الا داني بارتيسيبا جورنال ريبتور وهذيك السنه ريبتور داني ميسي ديال نيسان ازال الوقت نظامي ديبي لي زاني 90 الا زيس تاع رجعو تاع الكريم جعد وهذيك السنه الكريم جعد دونك ويكي قلنا مسنويت مليح لا داني بزاف لي جورناليست ريبتور سيتي ان بون جورنال غير هكا كيكران لي نيميرو نينس enfin ماشي الوقت ني ابري ها الوقت ني كاين 10 سنين لا عمري فاهم عارف جميع عارض غير جورنال سترومي في الوقت دونك تي بار لا سويت